مولاي يا ابو صالح تشتت مو شملنا، لو شغلة شمل متشتت تهون، بس المشكلة تشتت شرفنا. الوثاق اللي بيننا وبين الله مقطوع، لذلك احنا ما حد يحترمنا. صدقوني اذا ردينا لله ترى خرائيل ابد ما تقدر لنا، يحتاج لنا بس الوثاق اللي بيننا وبين الله مقطوع، لذلك احنا ما حد يحترمنا. صدقوني اذا ردينا لله ترى خرائيل ابد ما تقدر لنا، يحتاج لنا بس شوية اسلام، والا سلاح خير من الله عندنا، ايدينا قواي. يحتاج لنا بس شوية اسلام، والا سلاح خير من الله عندنا، ايدينا قواي بس قلوبنا ضعاف. اكو غل وقذارة بنص قلبنا، نغم اخوتنا ونصفق للاعداء، ونجيب القاتل مدليه بهمنا. صرنا يهود اكثر من اليهود واكثر من بنو الصهيون عندنا. امس غزة، امس غزة ترى واليوم لبنان، السرى باكر بلا شك يوصل لنا. يا مهدي اظهر بعد شتاني مولاي، يا ابو صالح تشتت مو شملنا، لو شغلة شمل متشتت تهون، بس المشكلة تشتت شرفنا. يا مهدي، يا مهدي اظهر بعد، يا مهدي اظهر بعد شتاني مولاي، يا ابو صالح تشتت مو شملنا، لو شغلة شمل متشتت تهون، بس المشكلة تشتت شرفنا. خلينا نعوف هسه المذهبيات وخلنا نتمسك بأصل الشريعة. محمد من فتح خيبر قبل كان لا موجود سنة ولا شيعة. خلنا نتصالح هسه ومنتفض عود نرجع الزعل ونعيد القطيعة. ما تنتفضون لاسم الله؟ معقول؟ معقول الله ما حد ما يطيعه؟ ولكم حتى اللي يلحدون بالله هم انتفضوا باسم الطبيعة. الأمة العربية اللي كانت تمحوك صارت هسه أمتنا الخليعة. حتى القاعد يباوع للأخبار تلقاه صافن بوجه المذيعة. الأمة العربية اللي كانت تمحوك صارت هسه أمتنا الخليعة. حتى القاعد يباوع للأخبار تلقاه صافن بشكل المذيعة.